تحية نضالية من داخل التنسيقية الوطنية لأساتذة المتدربين في المراكز الجهوية لمهن التربية والتكوين بالمغرب. تحية للمنظمة أو أتاك التي تدعم وتساند نضالات الجماهير الأستاذية في شتى أنحاء هذا الوطن. من طبيعة الحال لابد أن نؤكد أولا على أن عدد الأساتذة المتدربين بكل مركز بنورس ومركز مشوار هو يبلغ 600 أستاذ متدرب، في حين أن مركز بنورس 385 نجد 385 أستاذ متدرب، ومركز مشوار نجد 240 أستاذ متدرب. من طبيعة الحال يأتي هذا الاعتصام الذي تقوده اليوم التنسيقية الوطنية أمام النيابات وأمام الأكاديميات في إطار البرنامج النضالي الذي سطره المجلس الوطني للتنسيقية الوطنية، والذي دعا فيه إلى خوض اعتصامات إنذارية وتتوج بمبيتات ليلية أمام الأكاديميات والنيابات، والمبيت ليلي داخل المراكز أو خارجها. بطبيعة الحال نحن في مراكش وكتنسيقية محلية عمدنا إلا الاستجابة للبرنامج النضالي الذي سطره المجلس الوطني. وهذا البرنامج النضالي للأفق ديالو الآن بدأ ينحو مناحي جديدة نحو التصعيد في من أجل الضغط والمزيد من الضغط من أجل تحسين المكتسب اللي هو إسقاط المرسومين المشؤومين، وكذلك ردا على المجزرة التي وقعت يوم الخميس الأسود والتي بلغت أوجها في إنسكان، بحيث نجد أن هناك 3 إصابات خطيرة بمدينة إنسكان. أما على مستوى مدينة مراكش فتراوحت الإصابات بين 30 إصابة نقلت إلى المستشفى متفاوتة الخطورة. نذكر منها 8 إصابات التي كانت خطيرة، من بينها كسر على مستوى الظهر وعلى مستوى اليد، وذلك نتيجة تدخل الهمجي القمع الهمجي في حق الأساتذة المتدربين ولقمع مسيرتهم السلمية والحضارية في آخر المطاف. خرجنا منذ البداية للتأكيد على أننا رافضين بشكل تام وقطعي المرسومين المشؤومين اللذان خرج بهما الوزير في غضون صيف 2015 ومرددين شعارات من قبيل اسقاط المرسومين. وكان الشعار الوطني شعارا واضحا ونضال وطني متواصل حتى اسقاط المرسومين المشؤومين جوج 15 588 والقاضي فصل التكوين عن التوظيف، وجوج 15 589 القاضي بتقسيم المنحه، وكذا جميعا من اجل الدفاع عن الحق في الوظيفه العموميه. نحن على مستوى الوطني نبلغ 9912 أستاذ متدرب، يقودنا مجلس وطني، يقودنا تنسيقية وطنية، دعونا تأسيس جبهات للنضال على مستوى المحليات. والتجربة انطلقت من إنسكان، تأسست جبهات دعم نضالات الأساتذة المتدربين في الشارع، وليس بالبيانات التضامنية وليس بالحيشة ولكن التواجد الميداني إلى جانب الأساتذة المتدربين. ونحن في مراكش الآن وعلى مستوى المحلي نسعى للتأسيس بناء على أرضية تأسيسية يعني تلقينا من الزملاء مدينة إنسكان. بناء على هذه الأرضية التأسيسية نسعى إلى تأسيس هذه الجبهة. المعركة لأن لم تعد معركة الأساتذة المتدربين، على اعتبار أن المرسومين هم جزء لا يتجزأ من السياسة التعليمية التي يعاني منها الشعب المغربي في ظل ما تعرفه الآن من تطورات على مستوى الشارع، وفي ظل ما يشهده الشارع من زحف على مكتسبات الشعب المغربي من طرف الحكومة المغربية، لا فيما يتعلق بالتقاعد، فيما يتعلق بمجموعة من الزيادات التي عملت الحكومة المغربية الآن إلى يعني الزحف بها على مكتسبات الشعب المغربي. اليوم نحن نؤكد أننا لسنا لوحدنا في هذه المعركة. المعركة أصبحت معركة شعب، معركة الشعب المغربي بكله. الكل تضامن ردا على القمع الهمجي، ردا على المجازر التي طالت الأساتذة المتدربين. نؤكد من هذا المنبر أننا ما زلنا مستمرون في معركتنا. لن يثنينا الاعتقالات والتأسفات التي طالتنا،
بدءا من الاعتقال الذي طالني شخصيا فور عودتي من اجتماع المجلس الوطني، مرورا بالاعتقال ديال الاستاذ عبد الرحمن الكرومي منسق بن ملال، ووصولا الى اعتقال الاستاذين المتدربين اثر تسجيل فيلم قصير حول معاناه الاستاذ المتدرب وما يعانيه من تضييق مادي ومعنوي ومن حصار في كافه المستويات. هذا الحصار الذي نعانيه اليوم خرجنا من اجل تصوير مجموعه من الافلام القصيره ردا على هذا الحصار. هذا سيتم بعد ذلك اعتقال الاستاذين المتدربين ليخلع سبيلهما بدعوى انهما لم يمارسان او لم يمارسان اي شيء يمس بالحق العام، لا يمس بالسياسه العامه للدوله. ولكن نقول ان هذه الاعتقالات وهذه المجازر التي طالت الاساتذه المتدربين وهذه التعسفات لن تثنينا على المضي قدوما. نحن ولنؤكد نحن لن نرضى بانصاف الحلول، ولن نرضى بالوساطه، ولن نرضى بالمبادرات التي تطلقها مجموعه من الفعاليات ومجموعه من الهيئات التي لا نعرف مغزاها من من فك هذه الاحتجاجات ومن التضييق عليها. لن نرضى بها، سنرضى بمساله واحده ووحيده جدا، الا وهي اسقاط المصومين المشؤومين. لذلك ندعو الجميع، ندعو كافة الجماهير الشعبية وكافة الهيئات التقدمية والحقوقية في هذا الوطن وكافة الحركات الاحتجاجية والطلابية وغيرها وكل صوت حر في هذا الوطن أن ينضم إلى مسيرة وأن يحضر بشكل موازي إلى مسيرة 24 بالرباط. اليوم ناخذ اعتصام انذاري سيتوج بنا بالليل. يوم الاربعاء سناخذ اضراب عن الطعام لمده 24 ساعه. هذا الاضراب عن الطعام سيتم الحل ديالو يوم الخميس صباحا الساعه 10 صباحا، وسنستمر في اشكالنا النضاليه حتى اسقاط المصومين. وتحيه نضاليه.